السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير، ان شاء الله يدخل علينا هذا رمضان بالصحة والعافية ان شاء الله. حبيت نشارك معكم طاولتي لشهر رمضان النهار الاول. ان شاء الله يعجبكم لا فيديو بيان سور. روحوا لا فيديو تو سويت. الوغ الحاجة الاولى اللي درتها هي درت الحلو. دونك شدرت جبت هذه القدرة، انا نحب حيد استطاع القدرة نطيب فيهم. دونك عجبني هذا الطاجين طيب فيه الحلو، هذه اول مره نجرب فيه الحلو، جامي درت فيه الحلو. دونك هنا واش درت؟ هنا درت مغرف كبيره تاع زبده. دونك اللي تحب دير زبده ولا دير السمن. الوغ هنايا خليها كامل دوب، ونزيد معاها عود تاع قرفه. فوالا. دونك انا ما نكذبش عليكم، ما كثرتش. الطاوله تاعي درت حاجه بسيطه، يعني درت غير حوايج المهمه وصاي، ما حبيتش نكثر باسكو تبدير. لاننا شخصين فقط، يعني مش فقط. ولاتي صغار وثانيك. الماكله بزاف ماشي مليحه غير ترميها، وماشي مليح باش ترمي الماكله. دونك ننصحكم ما تكثروش الماكله، يعني ما تعمروش الطاوله. يعني طيبوا قيس ما راح تاكلوا فقط. انا هنا ضفت معاها كاس تاع سكر مع كاس تاع ماء. فقط باسكو الطاجين تاعي صغير ولازمش نكتر فيه الماء بزاف. فوالا. هنا انا راح عندي هذه الفكره براتيك. علاه ما نديروش السكر في الطاجين طول خاطش راح يلصق. على ذلك ننصحكم ديروا تخلطوا في عفوا في طاس. تخلطوا فيه الكيس تاع السكر مع الكيس تاع الماء، تخلطوهم مليح حتى يذوب هذاك السكر مليح. ولازم يكون الماء شويه دافي باش هكا الطاجين تاعك ما يتكسرش. خاطشي هذا الطاجين هذا النوع ما لازمش ديروا فيه الماء بارد ديراكتومون. فوالا كيما راكم تشوفوا راني خلطت هنايا في الطاس، وغادي نرميها على القرفه وعلى الزبده اللي كان دابت. كيما راكم تلاحظوا البنات. فوالا. احكوا لي في لي كومونتير نتوما واش درتوا فطور، يعني نهاركم الاول واش طيبتوا. وكيف فات عليكم هذا النهار الاول، يعني جاكم صعيب جاكم ثقيل جاكم خفيف جاكم نهار طويل قصير. اكتبوا لي تحت في لي كومونتير بيان سور، ما تنساوش تخلوا لي جيم في لا فيديو هكا باش يطلع. وثاني كديروا لي متابعه لاول مره تشوف القناه تاعي، نقولها مرحبا بك وصحه رمضانك. هنا راهي غادي ندير الزبيب، انا الزبيب كنت شمخته في الماء ومن بعد قطرته وراني ضفته هنايا في الطاجين. فوالا. درت غير كونتيتي صغيره ما كثرتش. نخلطها مليح ونخلي عليها حتى يطبخ هذاك الماء، ونخلي عليها شويه هكا ومن بعد ابخي نرجع عليها. كيما كنت تلاحظوا البنات هنا بعد ما طبخ هذاك الماء، هنا راني كنت نجيب البرقوقه. كنت رنختها في الماء يكون سخون هكا باش تطلق شويه. وهنا يعني حطيتها، شوفوا القوام تاعها ما شاء الله. بيان سور البنات ما ننساوش الفلون، حاجه هي الاساسيه اللي هي الفلون. الناس كامل يديروا الفلون في رمضان، انا هنا اخترت الفلون تاع لافاني خاطشي بنتي تحب لافاني، سي بوغ سا درت لها لافاني. وانا ندير الحليب وندير لافاني. لا فلون تاع لافاني. ابخي ندير زوج مغارف تاع سكر. هنا البنات درت صدرة تاع الدجاج ودرت المعدنوس البصله والثوم. هذه لا فاخس راح ندير فيها البوراك تاع البوراك، وراح ندير بها كغاتا. خلطت كامل مكوناتنا مع بعضهم باسكو نفس لا فاخس اللي راح ندير فيها البوراك وراح ندير فيها تاني الكغاتا. فوالا. هاي لكم نتيجه البنات بعد ما ميكسيتها. هنا راح ندير لي زيبيس، عندي هادو لي زيبيس جايين مخلطين كامل ميلونج، جايبهم لي الزوج كيما هاك. يبيع فيه من العشاب. درت الملح ودرت شويه تاع فلفل الكحل بيان سور، واكيد درت جوج مغارف كبار تاع الزيت. هنا راح نديرو، هنا بعد ما طابت لي لافارس وجدتها كامل. هنا راح نديرو البوراك.
كما راكم تلاحظوا البنات. انا البوراك واش نديرلو باش نحكمو من تحت، ما نحبش نديرلو البياض ولا نديرلو الصفار البيض باسكو من الشريحه تاعو كاع يتنخلاص. اش ندير كاس، ندير فيه 2 مغارف تاع فرينه مع 2 مغارف تاع ماء هكا ولا 3، ونخلط حتى تولي القوام تاعها ثقيل. هذيك نحكم بها البوراك. هذه فكره جدا جدا رائعه. ننصحكم بعد ما توجدوا البوراك حطوه في الكونجيلاتور في الفريغو، يقعد على الاقل 20 دقيقه يحكم روحو بيان باش كي تقلوه ما يتفتحش ويجي يقرمش. هنا البنات درت كراتان، يعني درتها في مول صغير تاع توكل شخصين فقط. بون هنا درت من تحت، درت البيشاميل. انا خليتها خفيفه شويه. درت البطاطا قطعتها بتي كارو وقليتها، حطيتها من تحت. دونك راح نزيد عليها تاني صدرة تاع الدجاج. انا كنت درت له البصله كيما شفتو قبيلتين، نزلو شويه تاع فورماج. نحط طبقتين، طبقه تاع بيشاميل، ومن بعد ندير بطاطا، ومن بعد ندير صدرة تاع الدجاج، ومن بعد نزيد تاني نحط البطاطا، ومن بعد ندير صدرة تاع الدجاج. فوالا. ومن بعد ندير البيشاميل وندير عليها من الفوق، ندير عليها فرماج رابي، يعني حاجه خفيفه. هو الطبق الرئيسي، يعني ما حبيتش ندير حاجه ياسر باسكو درت غير الحوايج اللي يحبهم الزوج. هذه هي. هنا راه تهبل فيا بنتي، ما خلتنيش كاع نفيلمي. المهم سيدتي، ان شاء الله يعجبكم طاولتي المتواضعة ان شاء الله، ويعجبكم وصفاتي. راني جديدة معكم اكيد ومبتدئة مبتدئة. شفتوا كيفاش درت طبقات. هنا دخلها الفور على 150 درجة، ونخلي عليها كي نشوفها خدمت ديجا كل حاجه راهي طايبه. برك نخلي عليها شويه من تحت، ومن بعد نشعل عليها من الفوق حتى تحمر لي وتاخذ اللون الذهبي. هذا مكا. كما كنت تلاحظوا البنات، هنا راني ديتها الكراتا للفور باش تاخذ لي اللون الذهبي. بالنسبه للماسيدوان، درت غير الروز تكون طيبته. انا نستعمل روز مفور، درت عليه المايز ودرت عليه الزيتون وضفت عليه المايونيز. فوالا. هنا البنات كنت حابه ندير الطون، ولكن الزوج تاعي جاب لي الطون تاع الطماطيش وانا ما نحبش نديرو كامل في الماسيدوان، نحب تاع الزيت. هو غلط، معليش. بون. هذه هي يعني الحاجه الاخيره اللي درتها. ان شاء الله تعجبكم وصفاتي ان شاء الله يا ربي. بون. هاي لكم الطاوله ان شاء الله تعجبكم، يعني حوايج خفاف ظراف. فوالا. هاي لكم الشوربه تاعي. انا هاي لكم كاش نهار نشارك معكم الشوربه اكيد. وهذا ليكم الحلو كيفاش خرج. كنت درت عليه التفاح ثانيك. هاي لك الكراتان، وهاوليك البوراك. فوالا. ان شاء الله تعجبكم وصفتي، وان شاء الله تنال اعجابكم الطاوله تاعي المتواضعه. ما بغى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، وان شاء الله تصوموا بالصحه والراحه ان شاء الله.